السلام عليكم اخواني اخواتي، كنتمنى تكونوا بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم غادي نشارك معكم فصاله ديال body بالسروال. الاخوان، body ديال النساء بال col طالع حتى الفوق، poignets. الاخوان، تابعوا معايا الشرح من الاول حتى الاخير، حيت مازال غادي نشارك معكم الطريقة ديال الخياطه. على بركة الله، نبداو الفصاله. ضروري تنقلبوا الثوب قبل ما نفصلوا. نبغي الثوب على 4. عندنا الاخوان 44 كتاف زائد سنتيم ديال الخياطة هي 25. كنسطرو عليها 25، ناخدو 2 ديال السنتيم وكنجيو حتى القمصه الاخوان. هاد 25 غادي نهبطو بها في الدورة ديال التركيز. نديرو على شكل ديال مربع. انا كنطراسي وكنعاود لان ال traçage ما كيبانش في هذا الثوب اللي تيكون فاتح. الاخوان، عندي 64 الاخوان في الدورة ديال الصدر. الا قسمناها على جوج غتعطينا 62، 32 زائد سنتيم ديال الخياطة هي 33. غادي نوصلو هاد la grille. هنا الدورة ديال الابط الاخوان كندخل 2 ديال السنتيم وكندير هاد ال réglage. هنا عندي الدورة ديال الرقبة 7 سنتيم، كنهبط على la grille كنهبط 2 سنتيم وكندير الدورة ديال الرقبة ديال. غادي ناخذ الطول، عندي 96 زائد 3 سنتيم ديال الخياطة هي 99. الدورة ديال الرجلين، الدورة ديال الرجلين الاخوان 35 زائد سنتيم ديال الخياطة هي 36. هنا الاخوان من الدورة ديال الصدر الى الدورة ديال الحزام غادي نهبط 14 سنتيم، 14، وغادي نهبط الحزام الاخوان. عندي هنايا 29 زائد سنتيم ديال الخياطة هي 30. غادي نهبط نفس العبار 14 سنتيم الدورة ديال les hanches. الدورة ديال les hanches الاخوان عندي 33 زائد سنتيم ديال الخياطة هي 34. غادي ندير واحد خط هنايا. غادي نجي لهنا الدورة ديال الحزام وغادي نخرج مباشرة لهنا الاخوان. انا الثوب كيتراجع الاخوان، انا الثوب كيتيري كيتجبد. غادي نقطعو. وانا عندي التفاح الاخوان هنايا قطيش، التفاحات غادي ندير فيهم غير 17 الاخوان، 17 زائد 3 سنتيم ديال الخياطة الاخوان هي 20. غادي ندير واحد الكرانه ديال ديك 17 الاخوان غادي تبقى مفينه واحد الكرانه هنايا. غادي نحيد الاخوان الجهة ديال الظهر وغادي نقطع الجهة ديال الامام. نكملوا الصاله ديال الجهة ديال الامام الاخوان. هاد الخطوط الاخوان ضروري خصهم يكونوا مقادين، خصهم يكونوا مراجعين ولا عوجين ولا شي حاجة، خصهم يكونوا هابطين بهذا الشكل هذا كما كتلاحظوا معايا مقادين، وحتى في الهبطه ديال ال col تيكونوا مقادين. هنا الهبطه ديال ال col من الجهة الامامية كنهبط 8 سنتيم، كندير هاد التقوريره هادي. لا ال col راه طالع الاخوان لانه ما محفرش بزاف، ما كبيرش بزاف ال col خصو يشوف شوية، يجي شوية مجموع. هنا الاخوان من الجهة ديال الامام كنزيد نهبط 2 ديال السنتيم، يعني كنطيح الكتف ديال الامام 2 سنتيم على الجهة ديال الخلف الاخوان. هنا كيجيب سنتيم هاد العبار اللي درت هنايا ديال الكتف الى الدورة ديال الصدر، كنجيب سنتيم بهاد الطريقة هادي، كنقسم السنتيم كندير علامة، كندخل سنتيم في الجهة ديال الصدر من الامام كما كتلاحظوا معايا، وغادي نخرج مباشرة من هاد النقطة هادي اللي درت. غادي نخرج عاوتاني كذلك مباشرة لهاد الدورة ديال التركيز اللي هبط الاخوان. كنطيحو 2 ديال السنتيم، دائما الكتف الامامي كيطيح 2 سنتيم على الكتف ديال خلف الاخوان. نجي مباشرة للنقطة اللي درت في الاول، كنخرج مباشرة لهنا كما كتلاحظوا معايا. هانتوما الاخوان الدورة ديال دابا غادي نفصل الكمال. اخوان واحد الملاحظة الاخوان، شي ناس كيبقاو يسولوني على كيركزوا على العبارات اكثر من كيركزوا على القاعدة الاخوان. راه القاعدة اهم شيء الاخوان، اما العبارة تبقى اختيار، تنقولها مرارا وتكرارا، العبارة تبقى اختيار، لان فعلا راه تنشارك معكم العبارة، ولكن نتوما ما تركزوش 100% في العبارة، لان العبارة تبقى اختيار الاخوان. الحاجة اللي تركزوا عليها بزاف هي القاعدة الاخوان، الطريقة ديال الصلاة وكيفاش كتعبروا، يعني هي اهم شيء الاخوان. اما العبارة الاخوان راه تيبقى اختياري، اي واحد راه تيشد العبار صافي تيفرق دوك العبارات وتيفصل. راه اهم شيء هو قاعدة الاخوان. دابا انا نقول لكم العبارة باش كنفصل، ولكن ما يمكنش لكم نتوما، لان الاشخاص يختلفوا الاخوان، كل واحد والفورمه ديالو والعبارات ديالو. داك العبار اللي درنا الاخوان في الهبطه ديال التركيز هو اللي غادي نحطوه في الدورة ديال الكمام الاخوان. هنا 25 غادي نحطوه هنايا، وغادي ندخل 9 ديال السنتيم اولا 10. ندير واحد النقطة هنايا نحدد المكان ديال الصفار ديال الكم، وغادي ناخذ طول الاخوان راه بالبونيات كندير 50، كان عندي 56. كندير 50 في الطول وكنخلي 6 سنتيم على حسب الطول ديال الاخوان. دابا غادي نقطع 51 لانه زائد سنتيم ديال الخياطة هي 51. عندي 56 في الطول ياك الاخوان، غادي نقطع 51، يعني خصني ندير 50 لان ال poignettes فيهم 6 سنتيم. غادي نقطع 51، 51 زائد سنتيم ديال الخياطة هي 51 الاخوان. في الدورة ديال راسكم غادي ندير 17. نتوما دائما الاخوان القاعدة اش كتقول؟ دائما ملي كتاخذوا العبار دائما كتزيدوا سنتيم ديال الخياطة، يعني كتحطوا العبار الاساسي وكتزيدوا سنتيم ديال الخياطة، ضروري هذيك الاخوان باش العبار ما يجيكمش ناقص. اما الا كنتو غديروا شي زواقه او ولا شي poignée ولا شي حاجة زايدة، حتى هي كتاخذوا العبار ديالها وكديروا حسابها في الصاله الاخوان، ضروري. انما سنتيم ديال الخياطة راه ضروري خصو يكون هذا الاخوان. انا كندير واحد كنسطر على هاد النقاط اللي درت، كنجي هنا الدورة ديال الكم كنقسم السنتيم بهاد الطريقة، ندير واحد العلامة هنا. كاين اللي كيقسموا على 4، انا كنقسموا على 2 الاخوان، كل طريقه في الصالة ديالهم، انا كنقسموا على 2 تقريبا راه نفس الطريقة، يعني ما كاينش فرق الاخوان. هنا كندخل 2 ديال السنتيم الاخوان هنا في النص هنايا، هنا كندخل بجوج، كنجي عاوتاني هنايا كنقسم، كندير واحد العلامة، كندخل هنا، خرجت هنا غادي ندخل الاخوان. دابا غادي ندير هاد التقويره هنايا بهذا الشكل هذا كيف ما كتلاحظوا معايا، وكنخرج مباشرة لهاد النقطة هذه. انا غادي نحاول نبين لكم ال traçage باش يبان لكم داكشي مزيان. هنا غادي نسطر على هاد النقاط اللي درت هنايا. وغادي نقطع. عفوا الاخوان، هنا من الجهة ديال الامام كندخل سنتيم، يعني هنايا كنبدا zéro وكنجي في النص هنايا ديال هاد الفوق، من هنايا من الفوق من الامام كندخل بسنتيم هنايا، وكنعاود ندخل بهذيك السنتيم هنايا الاخوان، كندخل zéro هنايا. هذيك 2600 خصك شوفوا خياطة، كنخرج مباشرة هنا ندير واحد الكرانه هنا. دابا غادي نقطعو الكوانيات، نظن غنقطعوهم غير من الطريقة الصغيرة الفوق الا قدوني صغارين. البونيات الاخوان راه كنديرهم عكس، ما كنهبطهمش بنفس الخطوط اللي هابطين، نهبطهم بهاد الطريقة هادي. ضروري تنقادو الرياضة، نقادو الرياضة. غادي نجمعهم واحد شوية من قدام. سالينا من القمل، غادي نفصلوا ال col الاخوان. كنطويو، شوف بهاد الطريقة هذه كناخذوا العرض الطول ديال ال col. تكون عندها فيه 6 سنتيم زائد سنتيم ديال الخياطة، هي 7 سنتيم الاخوان. هنا ديك الساعات غادي تعبروا على الدورة ديال ال col وتجيبوه مجموع شي شوية. وغادي تقادوا هاد الخطوط الاخوان، خصهم شي جوج décalés، جوج مخالفين. دابا سالينا من ال body، وغادي نفصلو ان شاء الله بحول الله السلام. السطا غنديرو فيه 9 ديال السنتيم، لان عندي لاستيك شوية رقيق. ومن تحت السنطه الاخوان غادي نعبر الطول ديالو تقريبا، غنديرو كامل الاخوان. هاد العبارة هادي عندي 98 زائد 3 سنتيم ديال الخياطة الاخوان، هي مترو وواحد الاخوان. وهنا غادي ناخذ الدورة ديال البالما، عندي 23 زائد سنتيم ديال الخياطة هي 24. غنجي لهنايا وغادي نعبر 9 ديال السنتيم اللي درنا هنايا. هاد العبار اللي درنا في السنطه الاخوان، غندور السنتيم وغادي نحطو هنا في الغطاء. هنا عندي في الدورة ديال الدافع الاخوان 40. اذا غادي ندخل الثوب كامل الاخوان. وغادي نطراسي السمطه. انا في الدورة ديال الحرده كنطلع بجوج ديال السنتيم في الدورة هذه. نجيب هاد الرجل هذه ونحطها بهاد الطريقة هذه باش ندير هاد الدورة هذه. غادي دابا غادي نضربو الجهة ديال الامام الاخوان، نجي النص هنايا هي الجهة ديال الامام الاخوان، كنهبط 3 سنتيم الجهة ديال الامام الاخوان. هنا كندخل 2 سنتيم ونص. وكنمشي حتى الركبة هذيك الجوج من الركبة لتحت سنتيم. السروال واجد الاخوان. غادي نمشيو لجهة التافه الاخوان. وغادي نركب ال col. ال col هو الاول باش كنقدر نتحكم فيه قبل ما نمونطي ال pièce. ال col كيكون على هاد الشكل الاخوان، كيكون طالع شوية، كنقوصوه بهاد الطريقة الاخوان باش كيطلع ال col مجموع. نشدو سنتيم كنحلو هاد الخياطات ديال الاخوان بهاد الطريقة هادي وتندوروه بلاصة. وهنا كنحاول نقاد هاد كما كتلاحظوا معايا هاد الخطوط اللي من التحت ومن الفوق كنحاول نقادهم. علاش؟ باش هاد الباندا ديال ال col ما تجينيش مشتوله الاخوان، باش الا ركبها ما تجينيش مشتوله في ال pièce. كنحاول نمشي على الخطوط. هانتوما الاخوان ال col باقي من واحد شوية. دابا غادي نركبو الاخوان هاد الملاقيه ديال ال col كتجي في الكتف الاخوان، في الملاقيه ديال الكتف، الملاقيه ديال الكتف الاخوان. دابا كنقسم ال col ديالي بهاد الطريقة هادي، كندير واحد الكرانه وكنجيب ال col كندير هاد الملاقيه مع الملاقيه ديال الكتاف هادي. ندير واحد الملاقيه ندير واحد الملاقيه هنايا على حسب الدورة ديال الرقبة ديال الكلب. كنقسم الطول ديالي كندير عاوتاني وحده في النص، النص ديال الكول. اللي ما بانش ليه يدير لاكي. كندخل من هنا بالطريقة ال col كيفاش هكا الاخوان. ديال الكلو دابا غادي نسورجي الكمام، الدورة ديال الكمام، وغادي نسورجي كذلك حتى الدورة ديال ال col الاخوان. دابا الاخوان غادي ندير واحد 0.5 الدورة، غادي نديرو 0 هاد الدورة ديال ال col، نديرو 0.5 الاخوان، عفوا surpiquage. كندورو وكنحاول نجبد شي شوية باش الخيط ما يطرطقش ليا. السيدة ملي كتخشي راسها باش ما يطرطقش ليها هذاك الخيط الاخوان، ضروري كنجبد شي شوية وكندور بهاد الطريقة هادي، كنخدم كندور. خوت بالنسبة للناس اللي كيسولوا على ال marque ديال التوب، هذا الاخوان صوفا غودرون، توب ديال صوفا غودرون الاخوان. ما غادي نجيب الكرانات، ندير واحد الاريتمون هنايا حسب الافتتاحات اللي غادي ندير. دابا غادي نسورجي كوطيات وغادي نخدم افتتاحات الاخوان. بهاد الطريقة نخدمو افتتاحات. دابا سالينا نفتح الاخوان، غادي نديرو لوغ كنطويو جوج ديال السنتيمتر. تقطعوش هاد مباشره، تخدموا هاد الجهة الثانية ديال الدور مباشره، باش كطولوا عليه، باش كتاخذوا العبار مقاد. شكرا الاخوان. دابا غادي نعاود الخياطة الثانيه، غادي ندير جوج خياطات. دابا سالينا التحقيق الاخوان، غادي نخدمو البوانيات. كنلاقوهم بهاد الطريقة هادي، كنقادو هاد الخطوط الاخوان، كنجي مباشرة للنص هنايا وكندخل واحد شوية باش البوانيات ما تكونش موراها. كنحلو الخياطة بهاد الطريقة هادي وتنقلبو وتيجيو الخطوط مقادين صافيين بهاد الطريقة هادي. غادي ندير واحد الكلاصاج. هذا هو الوجه ديال البوانيات الاخوان. غتحطوا البياسه بهذه الطريقة الاخوان، ال col كيكون من الفوق، كيكون يعني الصدر من الفوق، يعني الوجه ديال البياسه تيكون الصدر من الفوق كما كتلاحظوا معايا. البوانيه باش هذه الخياطة هذه كتجي دايرة بالعكس الظهر، كما كتلاحظوا معايا ما تجيش بحال هكا، كتجي بحال هكا. يعني الخياطة هذه انا نحط لكم باش تفهموا. الخياطة هذه شوف اللور الظهر بحال بهذه الطريقة هذه. كنجيبو البوانيه، كنجيبو هاد اللاقيه ديال البوانيه، هاد اللاقيه ديال البوانيه هادي غادي نحطوها مباشرة مع هاد اللاقيه ديال القطيات، وغادي نمشي فوق ال glaçage اللي داز، لان هذاك ال glaçage هو اللي يحدد لي العبار اللي غادي نشد. وغادي نحاول نجبد البوانيه واحد شوية ماشي بزاف. ودابا غادي نقلب دائما الخياطة كتشوف اللور اتجاه ديال الظهر الأخير. غادي نسوجيو الدورة ديال البوانيه، غادي تشوفوا معايا الشكل. دابا غادي نقلبوا ال body. هانتوما الاخوان البوانيات، هما الاخوان poignée. Col. Col الاخوان، شفتوا ال col؟ بوانيات كتجمعوهم شي شوية من القدام باش كيجيو شوية مجموعين، باش ما يجيوش مرخيين الاخوان. وكيجي هذا الريم قاد الفتيحات. ودابا على بركة الله نبداو السروال. دابا الاخوان غادي ندير السورجي ديال هاد العباطي هادو، وانا معكم الاخوان، خليكم معايا. دابا غادي نمونطيو نطرزو هاد الجهة ديال القدام الاخوان، هي اللي كتكون من الفوق ملي كنبغيو نمونطيو السروال، كتكون من الفوق. دابا غادي نسورجيو الاخوان. دابا غادي نلاقيو لاستيك. وغادي نقلبو السروال. نقسمو لاستيك في النص طريقة كنبراسيو. كنديرو شي ستيلو ولا شي حاجة ديك الساعة، المهم كتقسموه في النص بطريقة. نجيبو هاد النص هذا تا هو كنبراسينا كنبراسيو الطاولة. هنا عاوتاني كنقسم. نقسم عاوتاني هنايا. وانا تندير كرامة، كندير كرامة غير الطراساج اللي درت هو اللي غادي نحطو. باش كيجيني ساهل في السورجي، كنجمعو بسرعة الاخوان. دابا غادي نسورجي باش نجمعو عليه الخياطة الاخوان. اخوان اللي بغى بالنسبة لليوتيوب، اللي بغى يدخل عندي اليوتيوب راه عندي الاخوان جوج قنوات، راه كنلوح فيها الموديلات وكنلوح فيها الفصالات، يعني كنلوح فيها الطريقة ديال الخياطة وديال الفصاله. الاخوان اللي بغى يدخل عندي مرحبا. عندي وحده فيها عبدو ستايلز تيفي ووحده فيها عبدو تايو، اللي بغى يدخل مرحبا الاخوان. الطريقة ديال السكة الاخوان كنجبدو حتى كنقادو هاد الخطوط هادو وكنحاولو ندخلوه ال bandeau لداخل هكا بالطريقة هادي، وكنجبدو مع الماكينة شوية، وكندفع بالكف ديالي كيف ما تلاحظوا معايا، كندفع هاد الجو هذا وكنشد اللور باش لاستيك كيجيني مقبوط مزيان باش ما كيجيش فيه bombé هنا الاخوان. كيف تلاحظوا معايا كيجي يعني رايم على التشوب. من بعد ما درنا الخياطة الاولى شفتوا الاخوان لاستيك كيفاش كيجي. هانتوما الاخوان دابا غادي ندير الخياطة الثانية. هانتوما الاخوان لاستيك راه مخدوم بواحد الطريقة يعني احترافية وفي نفس الوقت ساهله ماشي صعيبة. وهنا من القدام راه تيكون صغير على الجهة ديال الخلف الاخوان، كيف ما كتلاحظوا معايا كتكون ضروري هاد الجهة ديال القدام كتكون صغيرة على الجهة ديال الخلف ب 6 سنتيم. هنا غادي ندير الدورة ديال الطلوع ديال الاخوان جوج خياطات وجوج سنتيم. اخوان بالنسبة للثوب اللي كيتيري، اللي عنده الماكينة ما مريقلاش على هاد الثوب هذا اللي كيتجبد الاستيك، حاولوا ملي تكونوا كتخدموا دابا سالينا السروال الاخوان كيف ما كتلاحظوا معايا ما شاء الله راه مولاتو تبارك الله وزنه السروال كبير الاخوان في ال taille. الثوب راه كيتيري كيتجبد كلاسيك. سالينا السروال ديالنا الاخوان كيف ما كتلاحظوا معايا السروال. البودي الاخوان مازال ما تصلح. كيطلعوا رائعين الصراحه، كيطلعوا رائعين الاخوان البوديات والسراول ديالهم. ونكون انتهينا من شرح الفيديو. متنساوش تدعمونا بالاشتراك في القناة و like الفيديو و partage وتضغطوا على الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. نتلاقاو في فيديو جديد والسلام عليكم.